تلاحظون دجاج كله بصحة خير وبركة، الحمد لله والشكر، عدت على خير وبركة. اما بنعمة ربك فحدث. اما فرق الضاربة مالتنا فول ومكفول واحلى من ام اللول، ما شاء الله تبارك الرحمن. كامن كل ما يكبرن ينطن جمالية يخبلن، يعني كويتي كويتي. ان شاء الله هذا الرس نطلع منه انتاج خير وبركة المزرعة. خوش خوش. وهاي كالعادة يا سادة، هاي الخانة بقت فارغة. خوش، فنادي يريدون اكل مثل ما تلاحظون قدامكم. مثل ما تلاحظون مرادين اكل، ومثل ما تلاحظون ما شاء الله تبارك الرحمن الفنايز مالتنا جهزن، يعني شدن ما شاء الله، قام يطيرن. اللهم صل على محمد وآل محمد. تعالوا خلينا نشوف بعد شكو ماكو. الدجاجة مالتنا عن الرغم كان الامطار قوية البارحة، تدرون تبقى كل وحدة بالليل، وبقت هي مستمرة على البيض مالتها ما شاء الله تبارك الرحمن. هي هاي يمكن اخر ايام للامطار. مثل ما تلاحظون هنا قدامكم حتى الطيور مالتنا هنا، شوفوا الارضية مالتها رطبة لازم تنظف. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله انتاج خير وبركة على الجميع. شبابنا حلوين مثل ما تلاحظون، اللهم صل على محمد وال محمد. هذا لحد الان انا حاير بيه شنو لونه حيطلع. اعطونا رايكم، اعطونا يعني الجنايه اللي تشوفوه، لا هو رصاصي لا هو اسود لا هو ابيض من هذا الانتاج ما شاء الله تبارك الرحمن. على الرغم هذا واحد، هذا اخوه، وهذا الثاني اخوه. ومثل ما تلاحظون اللهم صل على محمد وال محمد. هذا الحلو، هذا الحلو، هاي مريته نايم على بيضات اثنين. تمام. هذه المية هسه اخلي لهن شبابنا. يعني ان شاء الله تغييرات بالقناة، تغييرات هواي بالقناة مثل ما تلاحظون. شبابنا اخوتي الطيبين، شبابنا اخوتي الطيبين مثل ما قلنا لكم اكو تغييرات ان شاء الله بالقناة. وهاي الدجاج كله قدامكم مستقرات وخير من الله. تعالوا اكو شغله حلوة هنشوف هاي شنو الوضع الحين. نرجع للفناجس ما شاء الله تبارك الرحمن. مثل ما تلاحظون قلنا لكم الشغلة حلوة هاي قدامكم. ان شاء الله اكو هنا مثل ما تلاحظون هذا العش الاول، هذا العش الثاني بانتاج ان شاء الله، انتاج خير وبركة على الجميع. خلينا نفحص صدر المكان صار ما واصل له. اللهم صل على محمد وال محمد. هاي وحده، اللهم صل على محمد وال محمد. هاي ثلاثة مبيضه، ثلاث بيضات هنا. يا هي هاي الدجاجة محمد، يا هي هاي. شوفوا هذيك البيضة قد مثل ما تلاحظون قدامكم، ام كفيش هاي ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بنعمه ربك فحدث. في الجو هاي الاجواء الحلاويه الاصيلة ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بنعمه ربك فحدث. مثل ما تلاحظون جمال الكويتي، اللهم صل على محمد وال محمد. ثلاثة عسليات وثلاثة دبسيات ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف هاي ام شعشوله، اللهم صل على محمد وال محمد. هاي عندنا وحده، وين الثانية بالله؟ ذيك الثانية اختها مثل ما تلاحظون. ولحد.